السلام عليكم. إعادة تدوير النهاردة مختلفة وجديدة. من علب الآيس كريم بس الصغيرة، زي ما انتم شايفين كده، علب الآيس كريم الصغيرة أو الكونو بيبقى ليها غطا بلاستيك زي ما انتم شايفين كده. حتى الكونو هناخد الغطيان بتاعته وهنعمل منها إعادة تدوير، مش هنسيب حاجة إلا لما نعمل منها إعادة تدوير. أنا قلتلكوا في القناة هعمل كل حاجة منها إعادة تدوير، مفيش حاجة هتترمي. زي ما انتم شايفين هاخد العلبتين دول وأول إعادة تدوير منهم، وبعد كده هاخد الغطيان واعمل لكم احلى اعاده تدوير برضو منها. زي ما انتم شايفين كده هاجي اغلف العلبتين الايس كريم بالدانتيل دوت او القماشه ديت مش عارفه اسمها. هلف عليهم الدانتيل القماشه بالشكل ده، ايا كان بقى اسم القماشه ايه. غطيان العلب الايس مش رايحين جايين مع بعض، لا حطهم في بعض، وكمان عملت الحاجه اللي هيتعلقوا منها بالشكل ده. وهجيب اي فرع زرع عندي، او لو عندك ورد هتحطيه من جوه وتلزقي طبعا بالشمع من جوه، او لو ما لزقتهوش وعندك ماده لاصقه تانية غير الشمع ممكن تلزقيه بيها. وبس كده، ده الشكل في النهايه. تقدري بقى بعد كده تعلقيه منها. ولو عندك كذا كوبايه وكل ما تجيبي ايس كريم تعملي المنظر دوت وتعملي كميه حلوه وتعلقيها جنب بعض، هتدي منظر حلو قوي. هاجي للفكرة رقم 2 او اعادة تدوير رقم 2 من غطيان الايس كريم اللي عملت بيهم بالفكرة الاولانية. زي ما انتم شايفين كده، هاجي الزقهم في بعض. لو عندك مسدس شمع تقدري تلزقيهم بيهم، لو عندك اي مادة لاصقة تقدري تستخدميها في لزقهم كده في بعض زي ما انت شايفة كده. تمام. انا بقى هستخدم الابره والخيط، والنهارده الافكار كلها هتبقى بالابره والخيط، علشان دي متوفر اكيد في اي بيت وهتقدري تعملي الفكره ديت، واكيد بتاكلي ايس كريم وعندك الادوات ديت. فتسهيلا لاي حد بيعمل الافكار لا وعايز يعمل الفكره وميبقاش عنده حاجه متوفره، لا هيبقى عندك كل حاجه متوفره. الخيط موجود، الايس كريم اللي انت كلتيه ما ترميش العلب بتاعته، وتعالي بقى تعملي الفكره، يعني هتعمليها معايا. زي ما انت شايفه كده، هو الجزء اللي طالع من الخيط بقى بعد ما لزقت الاتنين في بعض، هاجي بقى ادخل فيه الخرز بالشكل ده. اي نوع خرز عندك بقى تدخليه في الخيط. وبس كده، بعد ما خلصت كميه الخرز اللي عندي اللي انا عايزه اعملها بالحجم اللي انا عايزاه اهيت، قفلتها خلاص وربطت الخيط تاني. هاجي بقى ادخل شويه زرع جوه الايس كريم، علبه الغطيين بتوع الايس كريم بالشكل ده. وهقطع بقى هقص الخيط بعد ما اخد بقى غرزه كمان عشان اثبت على العليقه اللي بالخرز اللي انا عملتها. وده الشكل اللي انا عملته من من علب الايس كريم الصغيره. عملنا فكره، ومن غطيان الايس كريم الصغيره عملنا فكره تانية. دي فكرتين من حاجه واحده. بعد ما تاكلي الايس كريم ما ترموهوش، اغسلي العلبه وتعالي نعمل منها افكار حلوه قوي. دي فكره، والعلبه ذات نفسها عملنا منها فكره. وتعالي بقى من ايس كريم الكيمي كونو كمان هنعمل فكره كمان مختلفه. ما تنسيش تقولي رأيك في الفكرة الأولانية والفكرة التانية، ولما نشوف التالتة تقولي رأيك فيها وكومنت واشتراك لو انت مش مشتركة في القناة، ولايك لو عجبتك الفكرة. هاجي بقى رقم 3، إعادة تدوير رقم 3 أو الفكرة رقم 3 من غطيان الكونو الآيس كريم كونو. زي ما انت شايفاه كده بيبقى ليها غطا بلاستيك شفاف زي ما انت شايفاه كده. هعمل منه فكرتين حلوين قوي، والشكل في الاخر يبقى حلو قوي ان شاء الله هيعجبك. زي ما انت شايفه كده مش هستخدم مسدس شمع ولا اي ماده لاصقه، انا هستخدم برضو الخيط والابره في نفس الفكره. وكل غطيين هيبقوا مع بعض. واحلى ما فيهم اللي هما الاتنين بيشبكوا في بعض، بيبقى اكنهم بيكملوا بعض. لما تدخلي الغطيين في بعض بيكملوا بعض، مش بيبقى محتاج اصلا اللي انت تلزقيهم. بس انا هعمل الخيط عشان اعلق منه الغطيين بشكل كده. انا خيطت الاتنين في بعض بالشكل دوت، واحده فوق واحده تحت. وهقص بقى الخيط بعد ما خيطتهم بالشكل ده. هنا بقى انت عايزه، انا هعملهم كبرواز. عايزه عندك صور ليكي انت وولادك، ليكي انت صور طبيعيه، صور شجر، عندك خرز. انا ما عنديش بقى للاسف صور خالص، الا صوره هحطها دلوقتي. فهحط في واحده صوره والتانية هعمل فيها شكل.
فزي ما انتم شايفين كده انا شو عندي شويه خرز هحطهم. لكن لو عندك صور طبيعيه، عندك صور آه، لاولادك، صور ليكي، تقدري تحطيها. وهوريك ازاي هنقفلها بعد كده، وهتبقى ممكن تعمليها كميدالية كمان، مش لازم تعلقيها في البيت. لا انت ممكن تعمليها ميدالية، ما تعملهاش بالخيط زي ما عملتها. لا لو عندك بقى ميدالية تعلقيها فيها من فوق، من الفتحة اللي احنا فتحناها بالدبوس، زي ما فتحت الدبوس بالظبط. هنسيح المكان ده وهندخل بداله بقى الميدالية اللي هنعلقها. هنا انا جبت صورة ابني، صورة صغيرة كده من الصور اللي تبقى صغيرة بتوعة الكارت، خدتها وقصقصتها بحيث تبقى شكلها مدور، واحطها في نص الخرز كده في النص، والخرز يبقى حواليها، تدي منظر الخرز هيدي منظر حلو مع الصورة، اكنه بكابرواز كده. اقفله بالغطا التاني بالشكل دوت. هو بيدخل اصلا في الغطا وبيقفل، يعني بيقفلوا الاتنين على بعض، مش محتاج اصلا حاجة، بس عشان الخرز موجود فرفعه شوية. والجزء اللي فوق بقى حطيت خرز وترتر حاجات كده تلمع كده في الجزء اللي فوق، لحد ما اشوف صورة تانية ممكن احطها برضو في وسط الخرز بنفس الشكل اللي عملته من تحت. استحالة تقولي اللي ديت كانت غطيان الكونو كنت بترميها اكيد. بصوا المنظر ده استحالة ترميها بعد كده. وكمان ممكن اعمل لها علقة من فوق، او زي ما قلت لك ممكن تخليها ميدالية، كل واحدة فيهم ميدالية مختلفة بصورة مختلفة. هاجي بقى اخيطهم من فوق عشان اعمل لهم الميدالية تتعلق منهم. وهنا بقى هاخدها وابتدي ادخل الابرة في الجزء اللي فوق، واعلق منها السلسلة الخرز اللي عملتها، اللي انا هبتدي اعلق منها الشكل ده. وبس كده هقص الخيط، وده شكل النهاية للغطيان بتاعة الكونو. بصوا عمل منظر حلو قوي وشكل حلو قوي، استحالة تقولي ده بتوع الكونو. دي شكلهم عامل زي البرواز الصغير، وتقدري بقى تحطيها كصور، ولو عندك غطيان اكتر تعملي كذا غطا بكذا صورة للعيلة عندك وتحطيهم بالمنظر ده. زي ما انت شفتي كده كل ده من غطيان الايس كريم، اذا كانت الكونو او غطيان العلب الايس كريم. اول فكرة عملنا العلب ذات نفسها يتعلقوا بشكل مختلف. دول الغطيان ذات نفسهم بتاعة الكونو وبتاعة الكوبايات، برضو يتعملوا كميدالية او برواز زي ما انتم شايفين كده. اوعي ترمي غطيان الايس كريم بعد كده، او علب الايس كريم، او غطيان الكونو. زي ما انت شايفه المنظر في الاخر عامل ازاي، طلع لك براويش شكلها حلو قوي لصور في البيت عندك، او لصور مناظر طبيعيه زي ما قلت لك، او تحطي الخرز بس، او شجر او ورد جواها وتدي منظر حلو قوي. وكل ديت من اعاده تدوير بسيطه وسهله، وما دفعناش ولا مليم، وعملنا احلى برواز من صنع ايديكي، من حاجات كانت بتترمي وما بتستخدمش، بقت بدل ما نرميها لا بنستخدم، وكمان تبقى شكلها حلو زي ديكور في البيت، او ميدالية تعلقيها في ميداليتك. ايا كان هتستخدميها ازاي، بدل ما نرميها احنا استخدمناها. هو ده اللي انا بعمله في القناة عندي، كل حاجة بنرميها لا بنعمل اعادة استخدام ليها وبنستخدمها ونعمل لها اعادة تدوير. لو اول مرة تشوفي قناتي يا ريت تشوفي الفيديوهات اللي في القناة، وان شاء الله تعجبك، واشوفكم في فيديو جديد واعادة تدوير جديدة، واقول لكم سلام.